تزينت الباهية وتجملت، وعلى أوركسترا الإبداع عزفت سيمفونية الجمال في حفل افتتاح استثنائي للنسخة 19 لألعاب البحر الأبيض المتوسط. تحدثت فيه الجزائر من وهران بلغة الإبهار على مسرح ملعبها الأولمبي في 3 ساعات من السحر المنثور على أرضية ملعب ميلود هدف وسمائه. غاص بنا المنظمون فيها في استعراض سيل جارف من الذكريات وعكس تاريخ الجزائر العريق وتراثها الأصيل وبعدها المتوسطي، والتذكير بمكانتها كأكبر دولة في الحوض المتوسط مساحة. حفل بهيج تخللته لوحات فنية معبرة وعروض موسيقية مميزة من عبق المجتمع الجزائري. حفل استحضر التاريخ لكنه في نفس الوقت كان حديثا للغاية من خلال طائرات الدرون التي تلألأت بها سماء وهران واللوحات الأنفوغرافية على أرضية الملعب الذي تحول إلى شاشة سينمائية كبيرة. كما شهد الحفل حضورا رسميا من أعلى مستوى بحضور صاحب الحفل الأول رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون، وضيفه أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني، ونائب رئيس الجمهورية التركية، وعديد الشخصيات السياسية والرياضية الكبيرة. وبعد إعطاء السيد الرئيس إشارة انطلاق الألعاب، سارت الوفود تباعا بداية بأحفاد الفلاسفة والحكماء كأول الداخلين، وختامها مسك بأهل الدار والديار وفدنا العزيز. إنها الجزائر الجديدة كما يجب أن تكون، قبلة للأحداث العالمية، وما وهران إلا نموذج فقط. إنه أفضل افتتاح للألعاب على مر تاريخها. لقد نجحت الجزائر بوهرانها في إعادة الزخم لهذه الألعاب المتوسطية.